Nous sommes le 15 novembre باش نكذبوا الاشاعات باللي الرايس به حاجة. هاي السيارة تاعو، هام les gardes corps تاعو، ها هو راهو يدير في la marche، هاوليك.